السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المقدمين لديك، المقدمين كل ما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك، ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأسعد الله مساكم بكل خير. في هذا اليوم إن شاء الله تعالى نعقد المجلس الرابع والأخير في هذه المرحلة وفي هذا الجزء من الدرس، وهو الحديث عن المهارة الأولى اللي هي معرفة أن النص يتكون من جمل، والجمل تتكون من كلمات، وأن مفتاح النحو معرفة الكلمات أولا، لأن هذه الكلمات هي التي يتركب منها الكلام فيما بعد، فلا بد من معرفتها على وجه الدقة. وقد قسمت معرفة الكلمات إلى عدة مراحل. المرحلة الأولى كانت هذا المدخل، والمرحلة الثانية التي أبدأ فيها الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى، وهو الحديث أو تركيز الحديث عن حروف المعاني إن شاء الله تعالى. أذكركم حتى تكون المسألة بإذن الله تعالى في أذهانكم واضحة. طبعا تحدثنا إلى أن الهدف هو دراسة الكلمات، وأن هذه الكلمات إما أفعال وإما حروف معاني وإما اسم، تذكروا هذا. وأن عندنا هنا ما لا يكون إلا فعلا، وهو كثير لا يحصر، وإنما يعرف عن طريق ماذا؟ يعرف عن طريق العلامات المعنوية واللفظية. وأن عندنا ما لا يكون إلا حرفا، كم عددها؟ 50 حرفا. عدد حروف المعاني. طبعا احترز هنا وأقول عدد حروف المعاني المؤثرة التي ينبني عليها فيما بعد إن شاء الله تعالى المعرفة النحوية العربية. ثم عندنا هنا ما لا يكون إلا اسما، وهذا لا يحصر، وإنما يعرف عن طريق العلامات الدلالية واللفظية. ممتاز. ثم عندنا هنا جزء مشترك بين الحرف وبين الفعل، وعدده كم؟ 3 كلمات. ثم عندنا هنا جزء مشترك بين الحرف وبين الاسم، وهي 13 كلمة. إذن عندي هنا 3 كلمات، وهنا 13، وهنا 50 حرف. لذلك لاحظوا على سعة العربية لم نتحدث عن أعيان الكلمات إلا في هذا العدد اليسير، وهو كم؟ 66 كلمة لا غير. أما بقية الكلمات فإنها تعرف بعلاماتها. لذلك المعرفة التفصيلية لهذه الكلمات 66 هذه في غاية الأهمية، ولا بد أن يصل طالب العربية إلى درجة الإتقان في معرفتها ومعرفة حقائقها. في هذه المرحلة نحن تحدثنا على مستوى معرفة هل الكلمة اسم أو فعل أو حرف. الخطة إن شاء الله تعالى هو أن الأسبوع القادم سنبدأ التركيز على ماذا؟ على حروف المعاني، وهو الحديث عن 50 حرفا مع هذه الكلمات 16 حين تكون حروفا إن شاء الله تعالى. وبهذا نكون قد أعددنا ما يسمى البنية التحتية. البنية التحتية إن شاء الله تعالى لمعرفة النحو. لذلك أنا أؤكد على أهمية المعرفة الدقيقة لهذه الكلمات 66. كنا قد توقفنا الأسبوع الماضي في المشترك بين الأسماء والحروف، ووقفنا عند ماذا؟ عندما وفي هذا اليوم إن شاء الله تعالى نكمل ما كنا قد بدأناه. وسيكون لنا طبقنا الأسبوع الماضي على الفاتحة، وسيكون لنا تطبيق هذا اليوم إن شاء الله تعالى على سورة أخرى، بحيث أن نختم كل مجلس من مجالسنا بتطبيق جماعي من أجل يعني إسقاط هذا الكلام النظري على نصوص القرآن الكريم، وربما على غيره إن شاء الله تعالى في المستقبل. لو لاحظتم معي هذه الآيات القرآنية، وأنا حرصت على أن تكون أمثلة ما كلها من القرآن الكريم، وقلت لكم أن هناك من العلماء من ألف في ماذا؟ ماءات القرآن. نلاحظ كيف تختلف هذه الماءات.
إذا تأملنا ما في هذه الآيات القرآنية سنجد أن اللفظ واحد، ميم وألف هنا وهنا. هنا إما أصلها إن ما، عندنا ما، أيما أي وما، كأنما كأن وما. عندنا ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ما أصبرهم على النار، ما لونها، ما تفعل من خير يعلمه الله، إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي. وبقي عندنا ما أخرى أذكرها في الأخير لم ترد في كتاب الله تعالى، ولكنها ترد كثيرا في النصوص نتعرف عليها إن شاء الله تعالى. هذه الماءات لفظها واحد ولكن حقائقها مختلفة، لذلك لا يجوز أن تبدأ دراسة النحو قبل أن تفرق بين هذه الأمور. لذلك يغلب على خريجي اللغة العربية أنهم لا يتقنون التفريق بين هذه الماءات ولم يتعلموها، وليست مدرجة في الخطة الدراسية أصلا أو منصوص عليها. العلماء حين جمعوا أنواع ماء وجدوا أن ماء هذه تنقسم إلى قسمين. عندنا ماءات هي عبارة عن أسماء، لماذا؟ لأن لها مسمى. وعندنا ماءات هي عبارة عن حروف معاني، لأنه يؤتى بها للدلالة على معنى، يضاف هذا المعنى إلى الجملة وليس لها مسمى، وإنما الهدف منها إضافة هذا المعنى. لذلك لو أخذنا بقية هذه الجملة قبل دخول ماء من باب التحليل ولا تبديل لكلام الله تعالى، فأصل هذه الجملة هذا بشر، فلما دخلت ماء فإنها أضافت معنى ليش؟ معنى النفي فقط لا غير. لذلك هي أضافت معنى النفي على هذه الجملة. لذلك نقول ماء هنا حرف، وهي ماء التي نستخدمها. حضر فلان؟ لا، ما حضر خلاص. ماء التي يراد منها نفي وقوع الحدث أو نفي المعنى الذي يليها، فالمراد من ماء هنا هو نفي بشرية يوسف عليه السلام في عقيدتهن في تلك اللحظة. طيب، إذا نظرنا إلى ماء هنا يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا، هل المراد أنه ما سقى النفي؟ لا، ليجزيك أجر. أنا سعيد بقولكم الذي، لأن سيتبين أنها ليست بمعنى الذي. لأن الآن فكروا حللوا فقط قليلا. هو الآن سقى لهم ماذا؟ الغنم. سقى لهم الغنم ولا لا؟ كانت تذودا، سقى الغنم. طيب، ما الذي سقاه لهما؟ الغنم. إذا موسى عليه السلام سقى لهما الغنم. لذلك لو قلت الذي فكأنك قلت ليجزيك أجر الغنم. هل هذا هو المراد؟ ولا المراد ليجزيك أجر السقاية؟ إذن الذي هذه ليست بمعنى الذي، ستأتي الذي هناك في الاسمية، وإنما ماء هذه تسمى ماء المصدرية وهي حرف. طبعا هناك من ينكرها، والحقيقة أن من أنكرها يعني لا أعلم أحدا من المدققين المحققين أنكر ماء، بالعكس كبار العلماء هم الذين يثبتونها، لأن جعلها بمعنى الذي فيه أخذ بظاهر اللفظ دون تحقيق لباطن المعنى. لذلك الحقيقة أن ماء هذه المصدرية، وسميت مصدرية لأنك تأتي إلى ما والفعل الذي بعدها يمكن أن تحذف الأمرين وتضع مكانه مصدر ذلك الفعل. لذلك ما مصدر سقى؟ سقاية. إذن يمكن الاستغناء، علامة ماء المصدرية أنه يمكن الاستغناء عن ما وعن الفعل الذي بعدها بأي مصدر، ولا بمصدر ذلك الفعل؟ بمصدر ذلك الفعل، أي ليجزيك أجر سقايتك لنا. لذلك أعطيكم طريفة هنا من الطرائف في قول الله تعالى: كانوا
قليلا من الليل ما يهجعون. لو أخذ واحد بالظاهر، طبعا ما هنا يستحيل أن تكون نافية، لو أخذ أحد بالظاهر وقال إنها بمعنى الذي، ماشي، ولكن الحقيقة والأدق من ذلك أنه كانوا قليلا من الليل هجوعهم، كانوا قليلا من الليل هجوعهم. هذه ماء المصدرية هي ماء التي تستخدم عند بعض القبائل هنا، يقول وين فلان؟ يقول ما يصلي. فبعضهم يثير إشكال، يقول يعني إنه ما صلى، فلاحظوا أين وقع الخلط، إنه خلط بين نوعين من معاني ماء. والحقيقة أنهم حما يقولون أين فلان؟ قال الله ما يصلي. وين كنت ما أتغدى. أي كان هذا وقت غدائي وكان هذا وقت صلاتي. لذلك هذه هي مثل ماء التي كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. لذلك ليس المراد أنهم لا يهجعون، وإنما المراد كان وقت هجوعهم. إذن ماء المصدرية يؤتى بها لكي يمكن أن ينسبك منها مع الفعل الذي بعدها مصدر ذلك الفعل، وهي أيضا حرفية. النوع الثالث هي ماء الزائدة، ونقف هنا وقفة لنجلي بعض الإشكال الذي يقع هنا. هناك من يتعامل مع مصطلحات العلماء، يعني معذرة على هذه الكلمة، بسطحية ولا يعرف مقاصدهم منها، ثم قد يقع تحت الضغط العاطفي فيقول كيف يقولون إن في كتاب الله تعالى شيء زائد. هذا من قلة فهم مقاصد العلماء من ذلك. هم لا يقصدون أنه زائد لا فائدة له، لا يريدون هذا، وإنما يريدون أنه زائد بمعنى أنه لا يؤثر على أصل المعنى. ماء هنا لو حذفناها تؤثر على أصل المعنى ولا ما تؤثر؟ تنسف أصل المعنى، لأنه من النفي إلى الإثبات. طيب ماء هنا لو حذفت، لو قال أي الأجلين قضيت، في إشكال؟ في أصل المعنى ما في إشكال. إذا مرادهم بالزائدة أي زائدة على المعنى الأصلي، بمعنى أنها لو حذفت لما أثرت على ذلك المعنى. أما زيادتها فهنا الحكمة، هنا القدرة، هنا الفصاحة. متى تزاد؟ وما دلالتها في قول الله تعالى أيما الأجلين قضيت؟ انظروا إلى قول الله تعالى إما ينزغنك الشيطان. لو حذفنا ماذا يبقى؟ إن ينزغك الشيطان بالجزم، إن ينزغك الشيطان فاستعذ. تأثر المعنى الأصلي؟ لم يتأثر. إذا ما دلالة ما؟ إذن هذا هو مرادهم بالزيادة، ليس مرادهم الزيادة التي لا فائدة منها، وإنما الزيادة على أصل المعنى. ولكن هذه الزيادة لغرض دقيق ليس كل متكلم يتقن أن يأتي به. والحقيقة أني تأملت ماء هذه كثيرا، فوجدت يعني بعض العلماء وفق إلى معنى ماء هنا، فوجد أن معناها في هاتين الآيتين أنها زائدة تدل على ماذا؟ تدل على الفورية. إما ينزغنك الشيطان فاستعذ. ما الفرق بينها وبين إن ينزغك الشيطان فاستعذ؟ إن ينزغك الشيطان قد تكون الاستعاذة على التراخي، لكن إما تدل على أن الاستعاذة على ماذا؟ على الفور، استعذ مباشرة. لذلك من وفاء والد الابنتين في مدين إنه قال أيما الأجلين قضيت، تختلف عن أي الأجلين قضيت، يعني بمجرد ما تقضي أحد الأجلين مباشرة أوفيك ماذا؟ أجرك، أوفيك أجرك. فهذا هو المراد بما، وهذا هو معنى الزيادة في جميع كتب النحاة. ليس المراد الزيادة التي لا فائدة منها، الزيادة بمعنى الحشو الذي لا فائدة منه، وإنما المراد أنها زائدة على أصل المعنى، لا تؤثر على أصل المعنى، ولكنها تضيف إليه نكتة معنوية لا يحسنها أي متكلم. إذا ما هنا نعرف أنها زائدة بأنها زائدة على أصل المعنى. انظروا هنا إلى كأنما يساقون إلى الموت.
نجد أن الأصل كأنهم يساقون إلى الموت، ثم أتي بماء هذه، وماء هذه تسمى ماء الكافة، وسيكون لنا إن شاء الله تعالى معها وقفة نبينها بإذن الله تعالى، ونبين ما معنى الكافة، لأن هدفنا الآن اسم وفعل وحرف. الأسبوع القادم سنقف مع حروف المعاني حرفا حرفا حتى نأتي عليها، لأن إذا انتهينا من 66 كلمة خلاص أصبحنا يعني مؤهلين للانتقال إلى الجزء الثاني. إذا ما هذه حرفية، إذا دون أدنى شك أن مما يدخل في تدبر كتاب الله تعالى أنك وأنت تقرأ بدل ما تقرأ 3 صفحات اقرأ صفحة واحدة واستخرج منها الماءات، وحاول أن تصنفها، تعيد كل ماء إلى أصلها، فهذا يعني مما يزيد إن شاء الله تعالى معرفتكم بماء. هذه ماء الحرفية. طيب، خلونا ننتقل إلى الماءات الأخرى ونرى كيف أن الدلالة هي التي تحكم تصنيف ماء. في قول الله تعالى ما عندكم ينفد، ماء هذه بمعنى ماذا؟ الذي عندكم. إذن يمكن أن أعطيكم قاعدة هنا للتفريق بين ماء التي بمعنى التي سنسميها ماء الموصولة أو الموصولية بمعنى أنها اسم موصول، وبين ماء المصدرية، أن ماء ينسبك منها ومن الفعل الذي بعدها مصدر ذلك الفعل، وهذا المصدر يتم به المعنى مباشرة. قد يمر بك بعض المواقع تتوارد على ماء الواحدة المصدرية والموصولية، عند تواردها اجعلها من ماذا؟ من المصدرية، فهي أولى وأدق. أما هذه فإنها تنفرد. لاحظوا ما عندكم ينفد وما عند الله باق، يعني الذي عندكم ينفد والذي عند الله باق. إذن ما هنا لها مسمى ولا ما لها مسمى؟ ما عندكم ينفد أي حطام الدنيا الذي تملكه سماه بماء، ما عندكم. ممتاز. طيب، ما أصبرهم على النار. الآن الهدف هنا هو التعجب، لذلك ما هنا تعجبية، ونحن نستخدم التعجب فنقول فلان ما شاء الله ما أتقاه، وفلان ما أكثر أبناء، وفلان كذا، من باب إظهار ماذا؟ من باب إظهار التعجب. لذلك ما هذه التي الهدف منها هو التعجب. طبعا يثار هنا سؤال يثيره العلماء، وهو هل يجوز التعجب على الله سبحانه وتعالى؟ وهذه مسألة ناقشها علماء العقيدة، فقالوا أما التعجب فهو ثابت بنصوص أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم، عجب ربك من كذا، إلا أنه عجب في معناه وحقيقته يختلف عن العجب في معنى أو في حق المخلوق، لأن العجب في حق المخلوق هو من باب إظهار الدهشة والمفاجأة، وجل الله سبحانه وتعالى عن ذلك، فهو تعجب يليق بجلاله وعظمته. وعلى هذا حملت هذه الآية أنما تعجبية على حد التعجب في حق الله سبحانه وتعالى حين يقول فما أصبرهم على النار، في حين أن ماء هنا في قولهم ما لونها هي ماء الاستفهامية، المراد منها الاستفهام، إذن هي هنا استفهامية. طيب، وفي قول الله تعالى ما تفعلوا من خير يعلمه الله، تفعل يعلم، عندنا حدث ونتيجة، تفعل النتيجة يعلم مباشرة. وهذه الأشياء المترتبة النتيجة على الحدث تسمى أدوات ماذا؟ الشرط، لذلك نقول ماء هنا شرطية. بقي عندنا ماء أخيرة من ماءات القرآن، إن تبدوا الصدقات فنعما هي. هذه ماء سميتها الشيئية، لأن تقديرها دائما في مثل هذا السياق بمعنى ماذا؟ بمعنى الشيء. المراد إن تبدوا الصدقات فنعم الشيء هي،
لذلك هذا الأسلوب من الأساليب التي يجب ألا تموت، ويجب أن نحييها في خطبنا وفي كتاباتنا. لاحظوا هذا الأسلوب ما الذي حدث عليه على ألسنتنا. يقول لك تتكلم مع واحد يقول لك فلان والله نعم الرجل، نعم الرجل فلان، نعم الرجل. الحقيقة أنه لو قيل في الأسلوب العالي الراقي فلان نعم ما هو، لاحظوا نعم ما هو، هذه من الأساليب الراقية، من الأساليب العالية التي يجب أن تحيا على الألسنة. فهذا هو المراد بماء الشيئية، وهي التي تأتي متصلة بنعمة أو بئس للدلالة على الشيء. نعمة في جانب المدح، وبئس في جانب ماذا؟ في جانب الذم. فهذه ماءات القرآن لاحظوا أنها تكون حرفية في 3 مواضع. تكون حرفية حين تكون نافية أو مصدرية أو زائدة، وتكون اسمية حين تكون موصولة أو تعجبية أو استفهامية أو شرطية أو شيئية. فهذه 5 أنواع من أنواع ماء في القرآن الكريم. بقي أن نضيف إليها ماء أخيرة، وهي تستخدم كثيرا، فتقول سنتقابل في يوم ما، في يوم ما. وتقول إذا حدث لك حادث ما. ما الهدف من ماء هنا؟ لا، ما الهدف منها المستقبلية؟ تأملوها قليلا. طبعا أنا تركتها حتى تكون الماءات التي عندكم ماءات القرآن الكريم، وتطبق عليها في كتاب الله سبحانه وتعالى، وأشرحها لكم هنا. طيب، لماذا قال في يوم ما؟ وكيف نعبر عن هذا المعنى نحن بلهجتنا الآن؟ لاحظوا معنى أنك تقول بقابلك إن شاء الله في أي يوم، نتقابل في أي وقت، أي وقت في أي يوم، خلي أي واحد يجي يأخذها. هذه هي أي واحد وأي وقت وأي يوم. استخدام العربي الفصيح الراقي العالي لها هو أن تقول أقابلك، بدل ما تقول في أي يوم تقول أقابلك في يوم ما. وقد كثرت في كتابات الباحثين حتى في الرسائل العلمية في الماجستير والدكتوراه أي كذا. والحقيقة أن الأسلوب الراقي والعالي هو أن تستخدم ماء هذه. ما الفائدة من ماء؟ هذه ماء الإبهامية، لأنك تريد أي يوم دون تحديد، أليس كذلك؟ تقول نتقابل في يوم ما. وماذا تعرب؟ تعرب صفة لما قبلها. إذن المراد حين تقول نتقابل في يوم ما، فإنما هذه المراد بها إبهام هذا اليوم. يعني لا فرق عندك بين أن يكون السبت أو الأحد أو الاثنين، هذا الأسبوع الذي يليه. لذلك ما هذه سنقول إنها اسم وتعرب ماذا؟ وتعرب صفة. طيب، ما تقديرها على أساس يفهمها السامع؟ المراد في يوم ماذا؟ في يوم أي يوم. ولذلك إذا قلت إذا حدث لك حادث ما، أي إذا حدث لك حادث، أي حادث، هذا هو المراد من ماء. وماء هذه هي الإبهامية، وتعرب بهذا الشكل، وهي من المواطن الدقيقة التي يسأل عنها، وإعرابها دائما صفة يؤتى بها لإبهام الموصوف بمعنى إطلاقه وإشاعته، أي يوم أي حدث، هذا هو المراد. والأسلوب الذي ساد في كتابات الباحثين والناس هو استخدام أقابلك في أي يوم. هذا صحيح، ولكن الأرقى والأولى منه أقابلك في يوم ما، وهكذا. فهذه لاحظوا أن ما هي أكثر كلمات العربية ماذا؟ تشعبا. هي أكثر كلمات العربية تشعبا، ولكن إتقانها ممكن، وإتقانها من العلم الشريف الذي يجب أن يتدرب عليه. قبل أن ننتقل إلى كلمة أخرى، أفتح المجال الآن للأسئلة والاستفسارات، لأن الأمور لابد أن تكون في غاية الوضوح. هل هذا هو آخر عهدنا بماء؟ طبعا لن يكون آخر عهدنا بماء، لأن سنتحدث عن ماء الحرفية بالتفصيل ابتداء من الأسبوع القادم حين تأتي ماء، ثم نتحدث عن ماء الاستفهامية حين نتحدث عن، وبقية الأسماء حين نتحدث عن الأسماء المبنية إن شاء الله تعالى. تفضل الشيخ. الآن
وضحت لنا الفرق بين الماء المصدرية والموصولة. نعم. عرفنا المصدرية، لكن الموصولة الآن كيف تعرف؟ تعرف بأنه يحل محلها اسم موصول مناسب للمعنى الذي ورد فيه، في قول الله تعالى يسجد لله، يسبح لله ما في السماوات، يسبح لله ما في السماوات، المراد يسبح لله الذي في السماوات، وإن شئت قلت الذين في السماوات والذين في الأرض. لذلك تعرف ماء الموصولة بأنه يقدر مكانها الذي قد تكون التي قد تكون الذين تقدر حسب السياق الذي وردت فيه. المهم أنه يحل محلها اسم ماذا؟ اسم موصول. قلت في ماذا صلى الله إليه بشرة، قلت ما أثرت فيه بس إنها نصبت بشرة. نحن كنا نتحدث عن التأثير المعنوي وليس التأثير اللفظي، فقلنا ما أثرت على أصل الدلالة، قلنا أثرت على أصل الدلالة. لذلك هذا بشر، هل هي مثل ما هذا بشر في أصل معنى؟ هذه مثبتة وتلك منفي، لكن أيما الأجلين قضيت أي الأجلين قضيت. أصل المعنى تأثر بحذف ما لم يتأثر، ما زيدت عبثا جل الله، زيدت لتحقيق غرض دقيق، نكتة. واضح هذا يا شيخ؟ يمكنني ما فهمت سؤالك، ما أدري هل أحسنت الإجابة أو لا. إيه ماشي. إيه تفضل. إيش هذه شاملة؟ إيش هي؟ الموصولة. ماء الموصولة كيف يعني شاملة؟ تفيد العموم، تقصد تفيد العموم. جميل أنك لمحت هذا المعنى. هم يقولون إن من اسم موصول لما يعقل. من إذا قلت من بمعنى الذي، فقلت أحب من يطلب العلم، فإن من لا تستخدم إلا مع ماذا؟ العقلاء. ما تستخدم للدلالة على العاقل وغير العاقل، لذلك هي تدل على العموم من هذه الناحية، وسوف يأتي تفصيلها إن شاء الله تعالى عندما نتحدث عن الأسماء ماذا؟ الموصولة خصوصا. الهدف الآن فقط هو أن نفرق تفريقا أوليا بين أنواع ماء. وأحسنت على هذه اللفتة. تفضل يا شيخ. يقول الله تعالى وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون. ما يهجعون ممكن تكون لا يهجعون، ممكن تجي بنفس أنا ذكرت هذا قبل قليل. إذا قلنا كانوا قليلا من الليل لا يهجعون، فهذا يعني أنهم يصلون أقل الليل، وهل هذا هو المراد؟ يعني الوقت الذي لا يهجعون فيه هو القليل. هل هذا هو المراد في حق الصحابة رضي الله عنهم، أم أن المراد أن هجوعهم أقل؟ هجوعهم أقل، كانوا يقومون أكثر. إذن المراد كانوا قليلا من الليل هجوعهم، يعني القليل هو وقت النوم ولا وقت العبادة؟ أي والقليل هو وقت النوم. فإذا جعلنا ما هنا نافية فقد قلبنا المعنى، لأنه يصير المراد كانوا قليلا من الليل لا يهجعون فيه، يعني يقومون للعبادة في هذا القليل وبقية الوقت ينامون. لاحظت الفرق حين تجعل ماء نافية وحين تجعلها مصدرية؟ يختلف المعنى، يختلف المعنى. تفضل يا شيخ. الذي يحددها هو هذه العلامات السياقية التي وضعناها، فقلنا إنما يفهم من السياق النفي، والمصدرية تستبدل بها وبالفعل الذي بعدها مصدر ذلك الفعل ويستقيم المعنى. هنا يمكن أن تحذف، هناك يمكن أن يوضع مكانها الذي، في التي تليها يفهم منها معنى التعجب، التي تليها يفهم منها معنى الاستفهام، معنى الشرطية. وأما الشيئية فهي خاصة بأسلوب واحد أنها تتصل بنعمة أو بئس، وبالنسبة للإبهامية فهي في غاية الوضوح، يعني سياقها واضح جدا، السياق هو الذي يحكم. ما هذا بشر ليه ما تكون تعجبية؟ التعجب هو لم يفهم من قولك ما هذا بشر. لذلك إذا قلت لك إن ما هذا عصا فإنه ليس فيها تعجب، وإنما التعجب الذي وقع في ذهنك هو معرفتك بسياق الآية حاشا لله. لذلك التعجب من قولهن ماذا؟
حاشا لله، ما هذا بشر. أما ما هذا بشر فهي ماذا؟ نافية، المراد منها النفي لا غير، المراد منها النفي. تفضل يا شيخ. ما هي علامة الاسم التي تطبق على ما الاسم؟ علامة الاسم من علامات الأسماء. جميل. شوفوا، من علامات الأسماء هنا ما أنه يمكن أن يسند إليها، لذلك ما عندكم ينفد، أسندنا النفاد إلى ماذا؟ أسندنا النفاد إلى الذي، أو بما الذي بمعنى الذي. طبعا وعلامات الأسماء كثيرة جدا جماعة بعض الباحثين في 35 علامة. هل هناك أسئلة أخرى المشايخ؟ نريد أن ننتهي اليوم من بقية الكلمات. إذا ننتقل الآن إلى كلمة أخرى وهي يسيرة وسهلة، وهي مذ ومنذ. هنا يا مشايخ في هذا، في مذ ومنذ، يعني طريفة من أطرف خصائص اللغة العربية. شوفوا، الأصل في الكلمتين هو ماذا؟ منذ ثم اختصرت على ماذا؟ مذ. الحقيقة من التأملات الجميلة في هذه الكلمة أن منذ قد تكون حرف جر، وقد تكون ظرف ماذا؟ في سياقين. الحقيقة أن السبب في ذلك طريف جدا، أبينه لكم بعد قليل. إذا قلت وصلت منذ يومين، وإذا قلت منذ كنت طفلا مثلا، منذ كنت طفلا، نقول أعبد الله منذ كنت طفلا. طبعا التفريق بينها سهل جدا. إذا جاءت منذ وبعدها اسم، وهذا الاسم أتى مجرورا، فإن منذ هنا ماذا؟ فإن منذ حرف جر. إذا جاءت منذ وجاء بعدها إما فعل أو اسم ماذا؟ أو اسم غير مجرور، يعني اسم مرفوع، فإنها تعرب ماذا؟ فإنها تعرب ظرف زمان. إذا مذ ومنذ قد يجر بها الاسم الذي بعدها. مذ ومنذ قد تدخل على الأفعال، وإذا دخلت على الأفعال فهي ظرف زمان. قد تدخل على الأسماء وتكون الأسماء بعدها مرفوعة، فتكون ماذا؟ فتكون ظروف زمان. طيب، كيف التقى فيها أن تكون ظرف زمان مع أن تكون حرف جر؟ الفراء يا إخوان صاحب معاني القرآن هو من أذكياء النحاة، وأنا أوصي طلابي في الدراسات العليا وفي غيرها أنه إذا قال الفراء كلمة فلا تتعجل في الحكم عليها حتى لو ما فهمتها، لأنه قل أن يقول كلمة إلا وتحتها خبيئة، تحتها خبيئة عميقة جدا، عميقة تحتاج إلى تدقيق. وقد كان من العباقرة يعني أبو زكريا، هو يقول أن السبب في ذلك أنها مكونة من ماذا؟ من إذ. فيقول إن منذ هي أصل تركيبها مركبة من اللي هي حرف جر، وإذ التي هي ماذا؟ ظرف. قال فقد يغلب حرف الجر على الظرفية فتجر، وقد تغلب إذ على حرف الجر فستصبح ظرف ماذا؟ زمان. ومما يصدق قوله
أنها حين تجر يمكن أن تجعل مكانها ماذا؟ من، فتقول وصلت من يومين، وهذا اللي نستعمله، نقول وصلت من يومين، أي المراد منذ يومين. في حين أنك هنا تستطيع أن تضع مكانها ماذا؟ إذ أعبد الله إذ كنت طفلا، أي حين كنت طفلا. طبعا هذا لا يعني أن منذ حين تركبت لم يؤثر هذا التركيب على معناها، بلى أثر على معناها، والعلماء يقولون إذا ركبت كلمة مع كلمة حدث لهما بالتركيب معنى ماذا؟ ثالث، معنى ثالث. مثل ماذا؟ مثل 3 و10، 3 لها قيمة والعشرة لها قيمة، فإذا ركبت حصل لها قيمة جديدة ولا لا؟ فنقول 13 وقيسوا عليها ذلك. هذه واضحة، مذ ومنذ. وقفا نبكي من ذكرى حبيب وعرفاني، وربع عفت آثاره منذ أزماني. لاحظوا أن أزمان منذ حرف جر، وأزماني اسم مجرور. إذن الآن استخدام مذ ومنذ يعطي المتكلم سواء كان كاتب الخطبة أو ناظم القصيدة أو كذا أن بإمكانه أن يجر الاسم الذي بعد منذ ويمكن أن يرفعه. إذا جر ما بمنذ فهي حرف جر، وإذا رفع فهي ظرف زمن. ننتقل إلى حرف آخر مهم جدا، وهو النون. النون، نعم. إعراب ماذا؟ لا، أنت لا تفصلها، لا ما تفصل. أنا أتحدث عن أصل تركيبها، وقد أصبحت الآن كلمة ماذا؟ واحدة. لذلك يقال منذ حرف جر، ويومين اسم مجرور. هناك يقال منذ ظرف زمان، قول يعني كلمة واحدة. نعم، هو إذا كان حرف جر يجر، وإذا كان ظرف وبعده فعل فلا أثر له فيه. إذا كان بعده اسم فإن هذا الاسم يكون مرفوعا. لذلك يجوز أن تقول وصلت منذ يومين، ويجوز أن تقول وصلت منذ يومان بالرفع، يومان بالرفع. وما قيل في منذ يقال في مذ، لأنها مختزلة ومختصرة عنه. طيب، ننتقل إلى النون. النون، نعم تفضل. أحسن الله إليك. ذكرت في حرف أنها تكون حرف جر، أستطيع أني أجعل مكانها من فأعرف أنها حرف جر. نعم. كذلك ينطبق على ظرف الزمان، أستطيع أجعل مكانها إذ. ولكن أرجو أن تكون معرفتها بالأمر الأول الذي ذكرته، وهو أنها إذا كانت حرف جر يكون ما بعدها ماذا؟ لكني أريد أن أصيغ الجملة. أي إذا أردت صياغة الجملة ففي وسعك إذا أتيت بعدها بفعل، طبعا خلاص إذا أتى بعدها فعل فهي قولا واحدا ظرف. إذا أردت بناء الجملة فلك أن ترفع الاسم الذي بعدها، ولك أن تجره قطعا. طيب، النون. النون، النون تأتي حرف في 3 مواطن، وتأتي اسم في موطن واحد. نعم، منذ إذا جاء بعدها اسم فلك أن تجره ولك أن ترفعه. لك أن تجره فيكون اسم مجرور، ولك أن ترفعه. لا، إذا كان بعدها اسم، إذا كانت ظرفية فيأتي بعدها مرفوع. تقصد الإعراب؟ يعرب مبتدأ، وإذا جر فيعرب اسم مجرور، لأن منذ حرف جر. مثلها مثل من؟ إيه الاسمية. كيف؟ ما بعدها، كيف ما بعدها إذا جر، إذا كان ما بعدها اسم وجر فهي حرف جر، فهي حرف وليست اسم قطعا. واضح؟ أما إذا كان ما بعدها مرفوع فهي اسمية. طيب، عندنا النون تأتي على 3 أشكال: نون التوكيد، ونون الوقاية،
ونون الرفع التي علامة الرفع. والتفريق بين هذه النونات الثلاثة مهم جدا. طبعا بالنسبة لنون التوكيد سهلة جدا، نون إما أن تكون مشددة وإما أن تكون نون واحدة، تسمى هذه نون التوكيد الثقيلة وتسمى هذه نون التوكيد الخفيفة، والمراد منها توكيد الفعل كما في قوله عليه السلام لأكيدن. لأكيدن، لاحظ معي أنه يمكن الاستغناء عنها، أكيدوا أصنامكم، ثم قال أكيدن، فأتت هذه النون لأجل التوكيد. لذلك حين نعرب لأكيدن تصبح اللام حرف، وأكيد اللام كلمة، وأكيد كلمة، والنون كلمة. هذه النون كيف تعرب؟ نون التوكيد الثقيلة حرف مبني لا محل له من الإعراب. عندنا النون الخفيفة، طبعا اجتمعت النون الثقيلة واجتمعت النون الخفيفة في قول الله تعالى لا يسجنن ولا يكونن. يكون هذا الفعل، أن هذه يكونن، أن الثانية هي نون ماذا؟ هي نون التوكيد. أبين لكم فقط هنا شيء مهم، وهو أنه يجوز في الرسم العثماني أن هذه النون نون التوكيد الخفيفة أن ترسم على شكل تنوين، لأن التنوين نون ساكنة ونون التوكيد الخفيفة نون ساكنة، فجاز رسمها تنوينا كما في قول الله تعالى في الرسم العثماني في لا يكونن، وفي قول الله تعالى لنسفعا بالناصية. لذلك قد يشكل عليه، يقول يا أخي نسفع فعل ومع ذلك نونت، والتنوين من علامات الأسماء، وهذه مما يشبه به على صغار الطلبة. فنقول هذه النون ليست تنوين، هذه النون هي نون توكيد الفعل نسفع ثم أصبحت نسفعا. لذلك لو أردنا لا نسفعا نعرب نسفع فعل ونقول والنون الخفيفة حرف توكيد مبني لا محل له من الإعراب رسمت ماذا؟ تنوينا. رسمت تنوينا. لماذا رسمت؟ لأن التنوين نون ساكنة وهذه نون ساكنة، وتعلمون أن الرسم العثماني له أحكام خاصة. انتهينا من نون التوكيد وهي واضحة. لذلك في قول الله تعالى قبل قليل إما ينزغنك، كم كلمة؟ إما ينزغنك كم كلمة الآن؟ نشوف. إما قلنا مكونة من ماذا؟ إن وما، هذه كم كلمة؟ وينزغ هذا فعل، ينزغن توكيد، والكاف كلمة، إذن صارت كم؟ 5. إذن عندنا النون هذه هي نون ماذا؟ نون التوكيد. وردت في كتاب الله سبحانه وتعالى كثير، إما ترين من البشر، هذه النون نون توكيد وهي كثيرة في كتاب الله سبحانه وتعالى. هذه النون الثقيلة وردت كثيرا في كتاب الله تعالى، وردت خفيفة في قوله تعالى يكونا ونسفعا، وقد رسمت على شكل تنوين. عندنا حديث هذه النون وهي نون الوقاية، حديث طريف. شوفوا، الياء قد تكون للمخاطبة وقد تكون للمتكلم عن ماذا؟ عن نفسه، وهذا سهل وسنتحدث عنه عند الحديث عن الأسماء إن شاء الله تعالى. المخاطبة تخاطب بها الأنثى كما خاطب الله سبحانه وتعالى مريم كلي اشربي قري عينا هزي إليك بجذع النخلة، هذه هي مخاطبة. ولكن قد تكون للمتكلم قل إن صلاتي محياي مماتي لله رب العالمين. هذه الياء التي للمتكلم قد يتصل بها اسم، وقد يتصل بها فعل، وقد يتصل بها حرف ماذا؟ ناسخ، حرف ناسخ. إذا اتصل بها الاسم فإنه يتصل مباشرة، فهذه كلمة كتاب وهي تستحق الرفع أو النصب أو الجر بناء على موضعها، لكن حين تأتي الياء فإنك لا بد أن تكسرها للمناسبة الصوتية، فيقال كتابي ويقال إن هذه الحركة حركة ماذا؟ مناسبة. لذلك إذا قلت هذا كتابي فإن هذا مبتدأ وكتاب خبر،
مرفوع بضمة كان يجب أن تظهر هنا، لأنك لو حذفت الياء ماذا ستقول؟ هذا كتاب. إذن موضع الضمة هو ماذا؟ الباء. طيب لماذا كسرت؟ كسرت لأجل التناسب الصوتي بينها وبين الياء، لأنك لو وضعت الضمة وحاولت أن تنطق وقلت هذا كتابي فهذا فيه عسر عظيم، لذلك يقال حركة المناسبة، فيقال مرفوعة بضمة، إلا أن هذه الضمة لم تظهر لاشتغال المحل اللي هو الباء بحركة، هذا معنى اشتغال المحل بحركة المناسبة. طبعا ما عند العرب إشكال في كسر الاسم، لأن الاسم حين يجر يكسر، إذن الكسر بالنسبة إلى الاسم حركة طبيعية. ممتاز. طيب فعل فلان أكرم، إذا أردت أن تنسب الإكرام إلى نفسك فإنك تقول أكرمي، فلان أكرمي، ما تجي، فتقول بسليقتك أكرم هذا فعل مبني على الفتح، فيؤتى بالنون لوقاية آخر الفعل من الإيش؟ وهذا هو معنى الوقاية، أنه يؤتى بها لتقي آخر الفعل من الكسر. الفعل هل يكسر؟ لا يكسر، الفعل لا يكسر، لذلك الحركة هذه غريبة، فتوضع النون على أساس تتحمل هي الكسر ويسلم الفعل، فهي تقي الفعل بنفسها، فهي تقي الفعل بنفسها. لذلك ما تقول أكرمي ولا تقول ضربي، وإنما تقول ضربني، ضربني، في حين أن لا نحتاج إلى مثلها في الاسم، لأن الاسم يكسر، والكسرة بالنسبة إليه من طبيعته أن يكسر. واضح الآن؟ طيب، عندنا في قضية اتصالها بالحرف الناسخ نكتة طريفة، والمراد بالحرف الناسخ إن وأخواتها لي إن وأن وكأن ولكن وليت ولعل، وليت ولعل وكأن ولكن وأن. هذه الأحرف يسميها العلماء الأحرف المشبهة بماذا؟ المشبهة بالفعل. طبعا هي مشبهة بالفعل من عدة أمور، من ضمنها أن المفروض الحرف لا إشكال في كسره، لذلك كأن إذا أتيت بها المخاطبة تقول ماذا؟ كأني، ما في أي إشكال، وهذا هو الأصل. ولكن لأنها تشبه الفعل يجوز لك أيضا أن تأتي بنون ماذا؟ بنون الوقاية، فتقول كأنني، كأنني. لذلك لاحظوا نون الوقاية لا تدخل على الأسماء، لا تدخل قبل ياء المتكلم حين تتصل باسم، وتدخل بين ياء المتكلم وبين الفعل حتى تقي الفعل من ماذا؟ من الكسر بنفسها. أما الأحرف الناسخة فإنه يجوز أن تدخل قبله وأن لا تدخل، لذلك ورد في القرآن الكريم إني وماذا؟ وإنني، إني وإنني، هنا بنون الوقاية، وهذا جائز. طبعا من أقبح اللحن الذي حصل في هذا الزمان أن إدخال نون الوقاية قبل حرف الجر. لاحظوا معي أن الحرف في حين يتصل بياء المتكلم، أن شيبان الله يرحمهم مش يقولون في هنا، في وتغلط علي، في وتغلط علي، وفي جهتنا هناك يضيفون لها السكت فيقول إيش؟ فيه وتغلط علي، علي، وهي فصيحة صريحة. لكن من أقبح ما تسمع في الدنيا، هذه قبيحة في غاية القبح، ما أقبحها في السماع وما أقبحها في النحو، فهي قبيحة سماعا وقبيحة علما، لأن نون الوقاية لا تدخل قبل حرف الجر، لأن حرف الجر هل هو مشبه بالفعل؟ ليس مشبها بالفعل، وإنما الحروف المشبهة بالفعل هي إن وماذا؟ هي إن وأخواتها. ومن أوجه شبهها بالفعل أنه يجوز إدخال نون الوقاية قبل ياء المتكلم عند اتصالها بها. اتضحت الآن نون الوقاية يا إخوان؟ إذن واضح نون الوقاية متى تكون؟ قبل ياء المتكلم. وحرصا من سيبويه رحمه الله على الربط بين ياء المتكلم وبين النون قال وأما الضمير ني،
ما قال يا المتكلم، قال وأما الضمير ني فيتصل بالأفعال والحروف المشبهة بالفعل. لماذا قال ني؟ لأن نون الوقاية لا تأتي إلا قبل ماذا؟ إلا قبل ياء المتكلم، لذلك قال الضمير ني في كتابه. ممتاز. طيب، بقي عندنا نون الرفع، النون التي هي علامة الرفع. اتضحت نون الوقاية يا إخوان؟ خلاص امسح. طيب، طيب، النون التي هي علامة الرفع. شوفوا يا إخوان، هذا الكلام مهم جدا. لاحظوا معي، ولعلكم لاحظتم أن كل القواعد اللي نقرأها في كتب النحو هي في الحقيقة مستنبطة من ماذا؟ مستنبطة من كلام العرب. دور النحاة كان التأمل والاستنباط لا غير، التأمل والاستنباط لا غير. لاحظوا معي الآن، إذا قلت ذهب وقلت اذهب وقلت يذهب، فإن الكلمات الثلاث تعبر عن الحدث، إلا أنها تعبر عن الحدث في أزمنة مختلفة. فذهب فعل ماضي، واذهب فعل أمر، ويذهب فعل مضارع. ممتاز. طيب، أنا أريد أن أسند هذا الفعل إلى الاثنين. سأقول ذهبا، وسأقول اذهبا إلى فرعون، وسأقول طيب، ليش إيش معنى الفعل المضارع زدتوا فيه نون؟ ليش ما كفت الألف؟ ليش ما كفت الألف؟ طيب، خلونا نسنده إلى الجماعة. هنا قلنا إيش؟ ذهبا وكفت، وهنا اذهبا، وهنا قلنا يذهبا. قلتوا أنتم نجيب نون. خلونا نشوف لماذا. طيب، عندي نبغى الجماعة. ذهبوا. هنا اذهبوا، إذن الواو كفت في الدلالة على الجماعة. طيب، هنا ماذا تقولون؟ ليش ما قلنا يذهبوا وسكتنا؟ إذن الفرق هو أن طبعا توضع ألف هنا. الألف هذه كتابية لا علاقة لها بماذا؟ لا علاقة لها بالنحو، وإنما هي كتابية للفرق بين واو الجماعة وبين ماذا؟ وبين غيرها. إذن نقول إن الضمير هنا لم يحتج إلى حرف آخر بعده، في حين أن هنا لا بد أن نقول يذهبان وتذهبان، ولا بد أن نقول يذهبون ويؤمنون وينفقون ويؤتون الزكاة ويقيمون الصلاة. لماذا أتينا بهذه النون؟ لأن هذا الفعل المضارع وحده هو الذي يحتمل حالات إعرابية ثلاث، يحتمل الرفع، ويحتمل النصب، ويحتمل الجزم، في حين أن الفعل الماضي وفعل الأمر، حين تقول فعل ماضي لا تسكت. إذا قلت فعل ماضي قل مبني، وإذا قلت فعل أمر فقل أيضا مبني. ولا يجوز على الإطلاق أن يوصف الفعل الماضي أو الفعل الأمر بأنه مرفوع أو منصوب أو مجزوم على الإطلاق. لذلك هنا لما صار يحتمل ثلاث حالات فلا بد أن يكون هناك علامة تدل، فأتوا بهذه النون وقالوا يذهبان ويذهبون للدلالة على أن الفعل ماذا؟ للدلالة على أن الفعل مرفوع. إذن الهدف الآن من هذه النون هو هذا المعنى، وهو أنها نون للدلالة على أن الفعل المضارع ماذا؟ ارتفع. لذلك الذين يؤمنون بالغيب لو أردنا أن نفككها إلى كلمات يجب أن نقول إن الذين كلمة. طيب، والكلمة الثانية يؤمن تدل على الحدث، صح؟ يؤمن. طيب، وش اللي يدل على الجماعة؟ الواو يؤمنوا. والنون كلمة، والباء كلمة، والغيب كلمة. لاحظ معي أن الذين اسم، ويؤمن فعل، وواو الجماعة اسم، والنون حرف. ما الفائدة منه؟ حرف للدلالة على الرفع، مثل الضمة. لذلك النون في يؤمنون مثل الضمة في ماذا؟ في يؤمنوا. ما الدلالة على أن النون هنا علامة رفع مثل الضمة؟ أن لو أدخلنا أن هنا
فإن الذي سيتأثر هو ماذا؟ الضمة، لذلك تزول ويحل محلها الفتحة. إذن أن استهدفت علامة الرفع. إذا أدخلنا هنا أن فإنها تستهدف علامة الرفع وهي النون، فماذا؟ فتحذف كما حذفت الضمة. لذلك صارت النونات عندنا ثلاث: الحرفية، نون للتوكيد، ونون للوقاية، ونون للرفع. بقي عندنا النون التي هي الاسمية، وهي نون النسوة، وهي واضحة، التي تعبر عن جماعة النساء، التي تعبر عن جماعة النساء، كما في قول الله تعالى: والوالدات يرضعن. وفي الآية الأخرى: أن يضعن حملهن، يضربن بخمورهن. وين نون النسوة؟ في يضربن. النون هذه للدلالة على النسوة. نعم، نون النسوة لا تضاف إلا على الأفعال كما سأكتب الآن. أنا أعلم أنها أشكل على بعضكم النون في خمورهن، فهل هي نون نسوة ولا لا؟ طيب، الله أكبر. ترفع الأذان يا شيخ ولا؟ طيب، يضربنا. هنا يضرب، وأتت النون للدلالة على أن الفاعل ماذا؟ النسوة، فهي نون النسوة. لكن بخمورهن، لاحظوا الباء كلمة، وخمر وهن كلها ضمير اسم. لذلك هذه النون هي نون النسوة، لا تتصل إلا بالأفعال. وأساسا عندنا إعراب الضمائر ارتاحوا منه. إعراب الضمائر إن شاء الله تعالى حين نصل إليه أسهل وأيسر منه ما فيه. لكن لا أريد أن أتجاوز الهدف الذي وضعته هنا، وهو ماذا؟ اسم، فعل، حرف. ثم سنأخذ الحروف لوحدها والأسماء لوحدها. هذا هو الحديث عن النون. بالنسبة إلى الهاء واضحة وسهلة، فسأتحدث حديثا حتى ما يضيع الوقت في الكتابة، لأني أريد أن أوفر للتطبيق. لاحظوا معي الهاء قد تكون هاء سكت، وهذه مهمة جدا. والمراد بهاء سكت هي هاء يمكن الاستغناء عنها. هذا واحد، يمكن الاستغناء عنها، أنه يؤتى بها للسكوت عليها. لذلك تأتي في آخر الكلمة للسكوت عليها، كما في قول الله تعالى: وما أدراك ما هي. هي أصلها وما أدراك ما هي، ولكنه قال وما أدراك ما هي. هذه الهاء هي هاء السكت، وهي شائعة جدا في لهجتنا. لذلك كنا ونحن صغار، وإن كان لهجة أطفالنا اليوم اختلفت، ما نقول يا أبي، وإنما نقول يا أبه، يا أبه، يا أبويا. هذه الهاء هي هاء ماذا؟ السكت، هي هاء السكت. لذلك حين تجيب بدل ما تقول تقول إيه، وأتيت بهذه الهاء التي هي هاء ماذا؟ السكت. لذلك ما أغنى عني مالي، قال ما أغنى عني ماليه. هلك عني سلطاني، قال هلك عني سلطانيه. هل هذه الهاء هي مثل الهاء في له وعنه؟ إذن هاء السكت من هذا الباب. بالنسبة لهاء الغيبة، فهذه الهاء قد شرحناها سابقا. أنا قلت لكم أنت مخير بالنسبة إلى الضمير إيا، أنت مخير أن تجعل الحرف الذي بعده جزء منه، فتقول إياك كلها كلمة، وهذا بالنسبة لي أفضل. وإما أن تقسمها إلى قسمين، فتكون إيا اسم والكاف لا حرف خطاب. إذن إياه إما أن نجعلها كلها كلمة، وهذا هو الأولى. وعلى الرأي الثاني أن نقول إي اسم والهاء حرف للدلالة على ماذا؟ على الغائب. وإيايا تصبح الياء للدلالة على المتكلم، وإياك للدلالة على الخطاب. وإن كان جعل الضمير إيا كلمة واحدة هو الأولى. لاحظوا معي حين تكون اسمية كالها في قال له. لذلك حين تتحدث عن غائب تقول فلان قابلته، وقلت له، وتغديت معه،
وناقشته، فهذه الهاء اسمية لأن لها مسمى، كما في قول الله تعالى قال له صاحبه وهو يحاوره. الهاء في المواطن الثلاثة ماذا؟ اسمية وهي الضمير. ننتقل إلى الكلمة التي بعدها يا إخوان، وهي هاء الممدودة. هاء، لاحظوا معي الهاء الأولى هي هاء التنبيه، وهي كثيرة جدا، وأسمعها جهة الشرق، يعني عند قبائل قحطان وقبائل يام وكذا إلى تثليث ينبهون بها، يقول بتروح معي ولا كذا، ها اسبقني، ها اسبقني وبجيك، ها افعل. المراد من ها هذه هي ماذا؟ التنبيه، ينبهك، يعني هو يريد أن يقول اسبقني إلى هناك، فيقول ها اسبقني. ما المراد بها هذه؟ التنبيه فقط. ها التنبيه هذه وردت في كتاب الله سبحانه وتعالى. ها التي تتصل باسم الإشارة في هذا وهؤلاء، أصلها أولئي ثم اتصلت بها ها، أصلها ذان ثم اتصلت بها ها فأصبحت هذان، تان ثم اتصلت بها ها فأصبحت هاتان. فهذا الحرف المراد منه ماذا؟ التنبيه. في قول الله تعالى ها أنتم هؤلاء، فإن الأصل أنتم هؤلاء، وإنما أتي بها لأجل ماذا؟ لأجل التنبيه واستفتاح الكلام. ها التي للتنبيه ترد أيضا بعد أي في النداء، في يا أيها ويا أيتها، لأن الأصل يا أي الكافرين، يعني أي واحد ينطبق عليه هذا الوصف، ولكنه يؤتى بالها فيقال يا أيها، فتكون هذه تنبيهية للدلالة على عموم الخطاب. بالنسبة لهاء الاسمية هاء الضمير، فهي التي تدل على الغائبة. قبل قليل كنا نتكلم عن الغائب فنقول قلت له وناقشته وأكلت معه، فنقول الآن قلت لها وناقشتها ووعظتها ونصحتها. هذه الهاء التي تدل على الغائبة. بقي عندنا حرف واحد وهو حرف الواو، نتوقف لرفع الأذان ثم نكمله إن شاء الله تعالى. كما هي العادة يعني بعد الأذان نجري تطبيق سريع لنجعل أمامكم نموذج طبقنا الأسبوع الماضي على الفاتحة، واليوم إن شاء الله تعالى نطبق على المعوذتين. الهدف في هذه المرحلة هو أن تستطيع تفكيك أي نص إلى كلمات بشكل صحيح، أن تستطيع تحديد نوع الكلمة اسم أو فعل أو حرف فقط. هذا هو المراد في هذه المرحلة. لذلك لو أردنا أن نفكك هذه السورة، كم سنجد فيها كلمة؟ سورة الفلق. نعم، وين؟ الحروف ما أخذنا حرف الواو. حرف الواو نظرا لكثرة من خرج نجعله في بداية الدرس القادم إن شاء الله. كم كلمة؟ 27. نشوف هل 27 ولا لا. قل كلمة. أعوذ، الباء
كلمة ورب كلمة، الفلق كلمة، من كلمة، شر كلمة، ماء كلمة، خلق كلمة. الواو كلمة، من كلمة، شر كلمة، غاسق كلمة، إذا كلمة، وقب كلمة، الواو كلمة، من كلمة، شر كلمة، النفاثات كلمة، في كلمة، العقد كلمة، الواو كلمة، من كلمة، شر كلمة، حاسد كلمة، إذا حسد كلمة. هذا التفكيك أمامكم الآن كتابي. المراد هو أن يصبح نشاط ومهارة ماذا؟ ذهنية، لأن إذا قيل لك أعرب الكلمة، أعرب النص الآتي، يعني فككه وكل كلمة بين وظيفتها كما سترون إن شاء الله تعالى. لذلك سينبني على هذا خلاصة النحو وهو الإعراب. قل فعل، أعوذ الباء رب ممتاز، الفلق ممتاز، من جميل، شر ما حرف ممتاز، لا خلوها حرف يعني أنه لم يخلق، نفي لا. طيب من شر الذي خلق، أو من شر خلقه ما خلق، إذن يمكن أن تكون ماذا؟ تواردت هنا المصدرية والموصولة، لك أن تجعلها هكذا ولك أن تجعلها كذا، وقلنا الأولى ماذا؟ أيوة، من شر ما خلق جعلها مصدرية. ما هنا خلق، إذن ستكون ماذا؟ ستكون فعل. الواو حرف، من حرف، شر غاسق، إذا حرف معناتها أنها المفاجأة. هل مراد المفاجأة ولا المراد الزمن؟ الزمن، ما دام أنها اسم إذن زمن إذن هي اسم. وقب فعل، من الواو حرف، من حرف، شر اسم، النفاثات في حرف، العقد اسم، حرف اسم إذا، يا مفاجأة يا ظرف، مفاجأة حرف، ظرف اسم. إذن اسم حسد، من شر حاسد إذا حسد، فعل. ممتاز جدا. لاحظوا معي أن المستوى ارتفع كثيرا، يعني الوصول إلى درجة الإتقان هنا مطلب في هذه المهارة. انظروا إلى إذن كم كلمة؟ طيب هنا كم كلمة؟ نشوف. قل كلمة، أعوذ الباء رب كلمة، الناس كلمة، ملك كلمة، الناس كلمة، إله كلمة، الناس، من شر كلمة، الوسواس الخناس كلمة، الذي كلمة، يوسوس كلمة، في كلمة، صدور كلمة، الناس كلمة، من كلمة، الجنة كلمة، الواو كلمة، الناس. طيب نحدد نوعها. قل أعوذ الباء ممتاز، رب، الناس، ملك، إله اسم، من اسم ممتاز اسم، يوسوس فعل، في حرف، اسم حرف، اسم حرف. ما شاء الله تبارك الله. أنا والله سعيد جدا بهذا، يعني في غاية السعادة، يعني أن يكون المستوى بهذا الشكل، لأنكم بإذن الله تعالى مع إتقان هذا أنتم على باب إتقان النحو بحول الله تعالى وقدرته. الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى سأشرح الواو، ثم أبدأ خلاص نركز النظر على ماذا؟ على حروف المعاني اللي عددها كلها بالمشترك بكلها كم؟ 66. ال66 هذه بنجعل لها أقسام، ويتعمق فهمنا لها 100%، وأعلمك ماذا ينبغي أن تعرف من حول حروف المعاني. ننتهي منها ننتقل إلى ماذا ينبغي أن تعلمه حول الفعل، ثم حول الاسم، وننتقل بعد هذا إن شاء الله تعالى إلى من معرفة الكلمات إلى معرفة الجمل. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد.